اسيدي هذه منطقة بولقنادل، تبارك الله السي حسن، الطريق ولات زوينه. جميله. شحال هذه ما جينا لهنا؟ انا راه الطريق ما نسيتش مع هذا شي 15 عام ولا 15 عام. ولا 12 عام. انا صوبوها ولا الطريق المالية بوحدها. عندي شي اصدقاء هنايا كيسكنوا في بوقنادل، كنجي لعندهم. Radar de vitesse sur votre trajet. تنوصلوا la gare هذا. اييه، واش غادي دير عاودي هاد ويز الاقمار الصناعيه، ولا بنادم محضي، دخل حتى للطواليت محضي فين ما مشيتي. pépinière هنايا. اه les pépinières، les pépinières زوينين. لا هو بولقنادل كاينه ديك المحميه ديال الطيور. كاينه هنا. كاين هنا. International، تيجيو دوك الطيور المهاجره، تتجي من un certain temps كتمشي. ها انت شتي تبارك الله والدنيا الخضراء والطبيعه، هاد المنطقة هاد كاين اللقلاق وال canard. ال canard. شي هاد المنطقة ما بين الرباط والقنيطره، المعموره، داكشي زعما. Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Extra exclusive. هاد السيدة هادي ما بغاش تسكت شويه. قالت لك اسيدي au rond-point vous prenez la première sortie، يعني c'est-à-dire vous continuez tout droit. هذه تفكرني، عرفتي فين تفكرني دابا؟ هنا كنمشي المهديه. هذه المهديه، هي هنا الرباط. الا مشيتي مع الطريق الرباط 32، وراه طريق سريع دابا هذه حيت مضوبله. عطين فيه 100 80. 80. لا عرفتي تفكرني بحالاش؟ الطريق اللي كاينه ما بين عرفتي حسن، ما بين الجديدة وازمور، دار واحد الطريق بحال هادي تدي المازاكان، فهمتي؟ مازاكان. مازاكان، هذيك الطريق ما بين ازمور والجديده حتى هي بحال هكا، la nature والدنيا زوينه. حتى هنا حتى البولقنادل. الطبيعة مزيانه. باب الخياط، الهاتف. راسك. نزار قباني لحن عليه عبد الرحيم السقاط، هذا عبد الوهاب الدكالي الله يرحمه، الفنان المميز رحمة الله عليه. أغنية ديال الخمار والألحان ديال عبد السلام عامر الله يرحمهم. لا هذه راه زمان يا حب، هذه ديال فريد الأطرش يمكن. زمان يا حب، درعت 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 يا اخي، تخلطت لي مع الاغنية ديال زمان يا حب.